Propre راه عايش في الفيلا هذيك، شوف منها، الله يبارك فيها 3 مترات، انا 3.5. السلام عليكم. Bon خاوتي، هذه الفضيحة ولا هذه الوضعية الغير متوقعة تكسر القلوب. كاين ناس تضحكك بكاع واش عندها من القدرات، والهدف تاعها تلحقك الابتسامه، بصح هذا الناس عندهم حزن مخبي، وهذا الحزن واحد ما شاف فيه. محمد بوخديمي ولا المعروف ببنيبن، اللي مثل في عاشور العاشر ودار البهجة وكثير من الاعمال. موح عنده حزن كبير بزاف، عايش في chambre واحدة برك مع ولادو. Malheureusement مضاري تشوفوه في عفسه تضحك ولا مضاري يضحككم، بصح هاد المرة راح تعيشوا معاه الحزن تاعو. موح عنده نداء، انا ما نهدرش بزاف، خليكم تشوفوا الوضعية تاع بنيبن. و malgré كاع الهموم ومن هذاك الضيق قدر يضحكوا وقدر يفرحنا كامل في رمضان. المهم خاوتي، الله يستركم، partagez la vidéo باش تلحق للمسؤولين والجهات المعنية، وان شاء الله يا ربي يتفاعلوا معاه. هذا الانسان كان سبب في الابتسامة تاعك، تما اليوم جا دورك باش تساهم في المهمة. كما قلت لكم خاوتي، ما تخليش la vidéo دي تحبس عندك، بارطاجوها le maximum. وهذه هي الوضعية تاع بنيبن. الصراحة بنيبن صار له كي الشمعة، يضوي للناس ويذوب على روحه. سلام.